السلام، معكم ياسيف مراد. من بين الحوايج الواعرة اللي عندنا في البلاد هي الطبيعة، خصوصا التنوع ديالها ما بين الجبال والبحورة والصحاري. الصحاري عندهم واحد الجمال بوحدو، خصوصا اللي تيحب الخيام يستمتع بالشروق والغروب بين الرمل. نلقاو بزاف تاع الرحلات اورغانيزي لاقرب صحراء، بين القواسي المشهوره سياحيا اللي هي مرزوقه. وما كايناش غير مرزوقه بوحدها، كاينه حتى الصحراء تاع تراقلت او اللي تعرف اكثر من محامي الغزال، واللي مشهوره هاد الصحراء هادي بالفيستيفال تاع تراقلت. هادشي علاش الناس تلقى الغالبيه تيمشيو لمرزوقه القرب ديالها، باش يكون البروغرام ديالها المينيموم 3 ايام 2 ليالي على حساب المدينه اللي جايين منها الناس اللي بيجيو لمرزوقه. بلا ما ندوي على الصحراء داخلها العيون كذا، حنا تندوي على 800,000 كيلومتر، ولكن ماشي كلشي عنده داك لونفي باش يمشي حتى لمرزوقه ويلتزم بالبروغرام تاع الرحله، وهادشي تيخلي الغالبيه تعكز. واللي خلاهم يقلبوا الروايد لجهه مراكش واحد بلاصه سميتها اكافاي، او ما تعرف بشبه صحراء اكافاي. باش تفهموا الغالبيه تيسمع الصحراء تيمشي لبالو الرمله، الجمال، داك الموندور الكلاسيكي تاع الصحراء هو الكتبان الرمليه والجمال، سفينه الصحراء. الصحراء ماشي هكا تصوير جغرافيه، الصحراء هي المنطقه التي يقل فيها تعاطي الامطار، منطقه قاحله قحط. ماشي بس صحراء اكافاي هي الموضوع اللي غادي ندوي عليه في هذا الفيديو هذا. الناس تعرضت لها كثير في هذه الاونه الاخيره. اول حاجه غادي نبقى تنقول اكافاي، بلا ما بقيت نقول شي بس صحراء اكافاي. كيف غادي توصل اكافاي؟ كانك ترونسبور بريفي، قضيه مسلكه عانيه بالك حيد من هنا. ما عندكش ترونسبور، كاين ترونسبور اون كومون، تاكسي ولا طوبيس 33 البخي شي 7 دراهم، شي لاي تيمور منطقة أي تيمور. ولكن غادي تقول انت الشيفور فاش غادي تقطع، تقول الشيفور غادي الاكافي وغادي يحطك حدا دوار العريصه، بحال غتبقى لك واحد 3 كيلومتر تقريبا. لا عندك ترونسبور راه القضيه راه براح انت هي اكافي راه تقريبا بعيدة على مراكش 30 كيلومتر من سطرفيل. عندك شارع واحد، مشاريع قماسه، داك الشارع تاع الماطل بحال غادي الماطل، عندك شارع واحد هو تشد دواره وحده. قبل ما تمشيو لاكافي من الاحسن تقلبوا على الكامب اللي غادي تمشيو ليه. كاين بزاف تاع لي كامب، تشوفوا لي سيب لي زاكتيفيتي اللي نتوما بغيتو اللي غادي يواتيوكم. فاش تسيبليو الكامب اللي غادي تمشيو ليه تريزيرفيو، ديك الساعه غادي تمشيو نورمال، تتكلفوا بالنقل ديالكم الي روتور، وهنا تتبدا رحله المتعه في شبه صحراء اكافي. اما الناس ريبيو يعني ما عندك غير الطوبيس نعبات، فاش تمشي في الطوبيس تيحطك في دوار العريصه، غادي تقول لي انت غادي للاكافي غادي يحطك في دوار العريصه. بدايه تاع دوار العريصه يعني واحد الكروازمون تما، يعني ما تبقى لك تشدها كعابيه ولا تسنى شي واحد يوصل لك بحال هكا اوتو ستوب هكا، حتى تقريبا شي 2 كيلومتر عاد ديك الساعه تغرق، تتبدا المنطقه تاعت لي كامب. يعني انت عينك ميزانك، راه ماشي ما تحتاج شي واحد يوصلك، راه غادي تعرف فين طونتي كذا باش تمتع اكثر بداك الجو بداك المنظر الزين اللي قدام الجبال تاع الاطلس. انا بالنسبه لي تنزل مويتيرا تنوصل تما تنفرج شويه كتعطي التوشيه، تنستمتع، تنطلع شي كوجيه تما، كنبقى نستمتع تما بداك المنظر الزين. اكافي حتى كتسقط ليها هي التيكيت تاع ستوري اش تاع لي ريزو سوسيو، يمكن نسميها الجنه تاع المصور. يعني الغالبيه تاع الفنانه بحال بيجي فيديو كليب بيجي في اكافي، شويه بيجي شوتينغ اكافي، برومو تاع شي فيلم ولا برومو تاع شي بروغرام، ولا عنده شي موديل ولا شي كوليكسيون تاع ستايليست تيجي اكافي. يعني ولات الجنه تاع المصور وتستاهل، يعني فريمون منطقه توب رائعه. اكافي تشهرت اكثر الفتره تاع كونفيرمون العام اللي فات، وحتى دابا راك باقي غادي طالع الشهره تاعها، ودابا راه زادت شرات اكثر، خصوصا كثرت لي كليب وكثرت بزاف تاع البرامج اللي تيتصوروا تما، خصوصا الوقيته فاش كنا مكونين حنا في ديورنا الناس تما كانت زايه بكثرت الحفلات حتى 4 الصباح والفجر وكذا. حيت لقيت تما كان بعيد على السلطات، كان اللي عنده شي حفلات كلشي كان تيتقام تما في اكافي. باش ندخل في التيطا تاع لي زاكتيفيتي تاع لي كامب باينين ولا كاع ما باينينش، انت فاش غادي تريزيرفي راه غادي يهبطوا لك لا ليست تاع لي زاكتيفيتي ديالهم كامله، تتبقى على حساب واش بغيتي تبات ولا بغيتي تبات. القضيه شويه طالعه في البخي حيت يدخل فيها القياس. اما بغيتي حتى تمنطبي توزي نهارك ديالك بحال هكا واحد 200 درهم ولا 250 درهم 300 درهم على حساب المتويات على حساب الكامب اللي انت غادي ليه. لي زاكتيفيتي اللي مشهورين طبيعه الحال الصحراء غادي اوتوماتيكوم والجمل، اللي كاين الجمال تما، كاينين الكواد، كاينين لي بوغي هما الطوموبيلات. نورمال هادو لي زاكتيفيتي
تيضرب لك السيركويه بالشمال، تأتي لواحد السيركوي بالكواط ولا دي بوكي على حسب اختاريتي. لي بوكي تيكونوا غاليين في البخي تاعهم على الكواط. فريمون كاع ما كاينش شي حاجه اللي يمكن بلاتم يبدا يعمر الشوارع اللي تيزين فيها، حيت هي اصلا زينه بطبيعتها، يكفي تمشي لها انت كما تنجي انا تمشي لها بواحد توز فيها النهار. بالنسبه للناس تاع مراكش اللي يمشيو فوق الموتور ما ننصحكمش تمشيو فوق الموتور الا غادي تبقاو حتى تغرب الشمس، لا نهائيا. تمشيو في الطور، شوف الطور حتى الطريق شويه ريسكي، الظلام مضويات وبين الفيران مع رضع الظلام ولا ما تمشيش، يعني سير في الطور شاف الطور. اما حلاوتها كما قلت هي في الغروب والشروق، يعني خاصك تبات، هذا هي حلاوتها، وخصوصا داك المنظر الزوين تاع الجبل. هذه الخلاصه تاع عكاف، يعني ما كايناش شي حاجه سبيسيال اللي غادي بدا تيعمر، غير كتبدي تشير واحد الاشاره تاع شي كامب اللي تبقى تعمر في الشوارع، تبين لي زاكتيفيتي تاع داك لي كامب. ثلاثه الناس داك لي بول كلاسيكيين تاع مراكش اللي هما ايميل اوريكا، يعني دابا ضروري فاش تجي مراكش ضروري ما تتهبط عكافي، تدي شي تصاورات ستوريات. هذا هو البلان ديال عكافي زوين. وكاين داك البلان الخايب تاع عكافي خصوصا مخفي اللي ما عارفينوش الناس، اللي هو التراجي كواطو البوكي ديالهم، تراجي عشوائيين تقريبا شي حاجه. والناس يعني عرفت تاع الكواط والغباريه وكذا تتكرفسوا الناس في حوايجهم، خصوصا البجره تاع الواد تتكرفسوا الناس تيوردوا بهايمهم داك الواد. يعني هذا هو العيب، هذا هو الحاجه الخايبه اللي ناقصه. يعني ما فيها باس بنتي تستخدم مع الله، ولكن خاصو يراعي الناس اللي ساكنين تما، يعني خاصهم يحددوا واحد التراجي يكون محدد ويكون بعيد على الناس، باش هكا بنادم يكون كلشي هكا راسي تستافدوا، هما اصلا تيستافدوا وحتى المنطقه راه تستافد. وكما قلت في العاقبه حيت الارض الاراضي معتمده على الشتاء والشتاء قليله، راه الاغلبيه تاع الناس ولاو تيكروا الاراضي بزاف تاعهم اللي تيوليو كان. بداية هاد العام هذا كلشي تلاح العكافي تستثمر فيها، يعني كثروا بزاف تاع لي كامب، بزاف تاع لي كامب، ولا كلشي ديال لي كامب. يعني ما بين كامب كاين كامب. واحد البلاصه زوينه فيها الجرافيتي، والجرافيتي دار واحد اللي تعرفهم 400 مليلتر هشام بالغزال شيميش، يعني بدعوا داك البوست اللي داروا فريمون رائع. داك الجرافيتي داروا داك الشكل، يعني بحال قلت واحد الروبير تما في اكافي. اغلبيه تيتصور تما كي تمشي اكافي ديك ترونسبور تمشي يجيك يعني من بعد ما تريزيرفي مع شي كامب تمشي ديريكت، ما عندكش ترونسبور تدير طوبيس 33 تاع اي تي ام تيحطك في دوار العريصه تبدا انت كعبه ولا تسنى شي واحد يوصلك. كنتي ساكن في مراكش راه اي موتور كيما يكون نوعو سوينكا تروا اي حاجه بيكا راه حتى هي تمشي لتما بيس ايروا ما تحش عليك الظلام تما في الرجوع. المهم باش تتفادى اي فرع ما تمشيش ما خليش يطلع عليك الظلام تما. هذا هو البلان، يعني ما كاينش شي حاجه سبيسيال بدا تيغرق فيها باش يبدا تيبين صافي. هذا هو البلان تاع عكافي شبه الصحراء عكافي. هذا مكان وتحياتي وفي الشاي تكمن الحقيقه.